This is Mr. عويس. وريني واحدة كده. اقلب عشان الإيدج. ما تخليهمش يلمسوا الخشب خلاص عشان ما يتجرحش. ما تخليش الخشب يلمس مين اللي بيرص وراك؟ محمود. حط له فوطة هنا أو حاجة وحط له عليها الإزاز. مش مشكلة، التونر مش هيعمل حاجة في الإزاز. الإزاز ما يتحطش على الخشب يا جدعان عشان ما يتجرحش. ماشي؟ This is Mr. محمود حماصة.